كوكو لي في مرحبا بكم عندي، مرحبا بيا عندكم. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. اليوم جبت لكم une nouvelle فيديو. كيما شفتوا في لو تيتر سي لي برودوي اللي كملتهم، لي برودوي تيرميني. Il y a des produits que j'ai utilisés plusieurs fois, mais des produits que c'est la première fois que j'utilise وبغيت c'est-à-dire نبارطاجي معاكم mon avis personnel. c'est-à-dire انا اش خرج عليا، انا صوالح اللي عجبوني، انا عجبوني. بيان سور غادي نقول لكم علاه وي وعلاه نو. و انتر بارونتيز بغيت نقول بور لي فيل كي مونفاي بليزيور ميساج قالوا لي راك كطولي في لي فيديو، راك تهضري بزاف. بغيت نقول لكم انايا من هضرت كو انا جي جامي هضرت معاكم ودايره في راسي فوز ات ديزابوني. او كونترير نهضر معاكم اوطون كو دي كوبين ا موا، كيما صحاباتي، كيما نريح مع صحاباتي ونحكي معاهم. سي بور سا شوي اليز في الهضره ونهضر، مي ما نبقاتش كيما هاد لا فيديو تاع لي برودوي ils sont bien ou non. ما نبقاتش نقول لكم وي il est bien ou non ونسكت، لاني نفهمكم علاه ما عجبنيش ونفهمكم علاه عجبني. وراه عندي بزاف دي برودوي هنايا اللي كملتهم، دوك نوري لكم بالك اون فانتين هكا. ما بقاتش هكا اون فانتين دو برودوي نهضرهم في 5 مينوت ولا في 10 مينوت. chaque produit prend au moins 1 minute. alors اللي ما تبغيش لا فيديو طويله نقولها ما غاديش تعجبك، باسكو سيغمون غادي تكون طويله هاد لا فيديو. توت فاصون جو فيرم لا بارونتيز ونبداو بلي برودوي، نوريكم شي عجبني وش ما عجبنيش. لي برودوي شكون غادي نعاود نشريهم، ولي برودوي شكون ما غاديش جامي نعاود نشريهم باسكو ما عجبونيش. هنا غادي نهضر بالواحد. هيا لو ساشي راه حدايا، هما لي برودوي كاع راهم حدايا، ونبدا نجبد بالواحد ونقول لكم عليهم شاكا هكا بالديتاي علاه عجبني ولا ما عجبنيش، اي سورتو بوركوا ما عجبنيش. باسكو دي فوا برودوي ما عجبنيش انا، بالك انا ما خرجش عليا، مي بالك نتوما استعملتوه خرج عليكم. Le premier produit اللي غادي نهضر لكم عليه سي لو شامبوان سيوس. شامبوان سيوس سي شامبوان اللي تابع لا مارك شواسكوف، c'est-à-dire لو كتقولوا هنايا شي شواسكوف. وكي دي شواسكوف دي سي اون مارك بروفيسيونيل بور لي شيفو، اللي هي معروفه بلي سوان تاعها تاع كيراتين اي بروتيين، معروفه ثاني بلي ميش، c'est-à-dire pour les teintures. المهم c'est une marque connue, c'est une marque allemande normalement لما مانيش غلطه. و سيوس هذا الشامبوان سي بروفيسيونيل، كاتبين لا بروفيسيونيل. وانا بيرسونيلمون استعملته، هذا شريته باش نستعمله على جال حاجه، كاتبين سي شامبوان سوان، c'est-à-dire هذا معالج سوان، ماشي نيبورت كال شامبوان، هذا يلي سوان. وشريته واستعملته بريسك جي يوتيليزي بوندون 3 موا ولا 4 موا. وهنايا كاينين زعما علاه مليح هذا الشامبوان، c'est-à-dire لو بون بور هذا الشامبوان. دايرين باللي يقوي الشعر، c'est-à-dire الشعر يولي فوليومو والشعر يولي بيان. وسي فري انا ملي قعدت نغسل بيه، c'est-à-dire هذا سي بوان بوزيتيف بور موا. هذا الشامبوان نعاود نشريه لو كان نلقاه نعاود نشريه. هذا لو نوار اللي دايرينها سوان اير رونيسونس، دايرينها سوان. هذا كون نعاود نلقاه نشريه باسكو الحاجه الاولى ماشي غالي، ماشي شريت غالي، شريته 650 دينار ولا 600 دينار، سوا 600 باسكو هو ولا شريت هو ولا بريشا ولا بريشا مازال ما كمل لي، هو كمل لي. شريته 650 دينار ولا 600 دينار، ولا كونتيتي فيها 500 مليلتر، وإلي بيان بوندون 3 موا ولا 4 موا نغسل بيه وشعري ولا بيان. سي فري لو فوليوم هذا ماشي الفوليوم تاع لي زعما واو، مي كوميم شعري ولا بيان، ما ولاش يتكسر لي، هذه حاجه مليحه. c'est-à-dire انا بور موا جو فاليد هذا الشامبوان إلي بيان. Deuxième produit اللي غادي نوري لكم سي جيلي دو دوش de la marque Venus. هاد لا مارك هذه تاع فينوس من خرجت دارت حاله في لي ريزو سوسيو، هضروا عليها بزاف. اي سي فري الي بيان، انا ملي شريتها عجبتني. هاد الجيلي دو دوش عجبتني بزاف، ودايوغ نعاود شريت، ماشي سي با لو بروميير هذا اللي شريته، جو بونس سي لو دوزيام اللي شريته وعجبني. لو مالور كو قلال، سيدا ما تلقايهمش بزاف. هذه هي لا غام جو بونس خرجوها ليميتي باسكو ا مومون دوني كانوا كاينين، بعد ما ولاش كاينين. مي انا كل عاود نلقاها نشريها، عجبتني. ولي بري تاعهم نورمالمون سي موان 300 دينار، موان 30000 27000 26000. المهم الي بيان. لو troisième produit لي في اللي غادي نوريه لكم هذا سانسيلك كوكريشن. هذا شريته باسكو راه عندي لي شيفو نوار، بليتو لي شيفو راهم عندي كانوا عندي لي شيفو بلون، و سيتكو دايره ان بلون، ودوك راني دايره لي شيفو تاوعي فونسي، دايرته نوار. وشريته باسكو دايرين لمعان ساحر لشعر اسود.
وان فيت كونتخير ضيع لي شعري هذا الشامبوان. جو ما عجبنيش سانسيرمون، ما عجبنيش لي فيه، وما غسلتش بيه كاع، غسلت بيه كيلكو فوا. ولا شعري كنت نغسل بهذا، وحبست ووليت نغسل بهذا. ان فيت كنت ما عجبنيش. ولا شعري كونتخير غير بدلت نغسل بهذا 2 شامبوان 3 شامبوان ولا شعري ينشف، ما ولاش غايه. يا با دو بريونس، ما كايناش بريونس. الوغ شادت فقلته لمون ماري، يغسل به فيكو هما رجاله شعرهم اون با بروبليم، شعر شامبو مليح ولا ماشي مليح. راجل ماشي مطول شعره كيما دروك مطول شعرهم، شعره خفيف. الوغ عطيته ليه هو، كمل به هو. مي انا استعملته 2 فوا 3 فوا من بعد ما عاودش، وما نعاودش نشريه، هاد لا مارك سانسيل ما نعاودش نشريها، باسكو قلت نجي سي لا سول مارك لي دايرين بور شامبوان نوار و بور بريونس. اي ان فيت كونت ما عجبنيش، ما نعاودش نشريه. ولو بري تاعه شريته شويه غالي، شريته جو بونس 38 حتى 40، شريته شويه غالي. ولا كونتيتي تاعه جو بونس هي لا 350 ملل، شريته شويه غالي. بور موا ما نعاودش نشريه. Le quatrième produit les filles هاد la crème de la marque Venus. نشريتها ماشي باسكو هي على باس une crème فيها لو كولاجين، و سي كريم ريجينير لا بو. مي انا ما شريتهاش على هذه، شريتها باسكو جافي بيزون دون كريم تكون بيان و ايدغات بيان، وقلت نسييها ومزيه باسكو خرجت لي بيان. الايدغات بيان لا بو. نديرها الصباح افون دو ميتر مون ماكياج، ولا ميم ما نديرش ماكياج تاعي، نديرها الصباح وكتيدغاتي لي بيان لو فيزاج. نحس لا بو تاعي لي بيان ايدغاتي، وريحه تاعها شابه بزاف اللي في عندها بون اودور هكا، وقعد وجهك فيه ريحه شابه. وكملتها وعجبتني. ولو بري تاعها سي 500 دينار. باغ كونط انا شريتها بلو شير، شريتها 700 دينار. وبالك الا لقيتها نعاود نشريها، الا ما لقيتش اون اوتر كريم باش نسي. مي هي مليحه، مي هما ما دايرينهاش بور ايدغاتي، انا وليت نديرها بور ايدغاتي مون فيزاج. هما دايرينها بور ريجينيراسيون. بور لو برودوي هذا شريت جيل دوش اوي، شريتها في ارديس اون كا تبغوا لي جيل دوش اوي، لقيتها في ارديس. هذا جيل دوش علاش شريته؟ على جال الفلور دو مونوي. هاد الفلور دو مونوي انا نبغيها بزاف، نبغي توت كيف مونوي. كاين ايف روشي هما اللي يعجبني صوالحهم بزاف، باسكو عندهم جيل دوش مونوي، عندهم ان ديودورون تاني تاع مونوي ويعجبني. مي مالوغوزمون في اوي ماشي جيل دوش، كنت حاسبه غادي كيما لودور تاعها كيما تاع جيل دوش تاع ايف روشي. مي خصت بها مونوي في جهه وجيل دوش في جهه، صا غير افوا ما كاينش كاع الريحه تاع لا فلور دو مونوي. ما عجبتنيش وما نعاودش نشري. صدق هاد الجيل دوش تاع اوي تاع مونوي كون نلقاه ما نعاودش نشريه. ابري دوطخ جيل دوش تاع اوي ما نبقاش نقول لكم عليهم. مي انا لو سول اللي جي ايتيليزي سي هذا تاع اوي تاع مونوي، ما عجبنيش. او كونترير سي لودور تاعها ترو شيميك، ما كاش كاع ديك الريحه تاع مونوي. بورتون الريحه تاع مونوي تجي ريحتها شابه، وهو كونترير من نغسل به ريحته صافي ترو، ما كاينش داك ريحه مونوي. وكاينه حاجه اخرى انا وليت نغسل به تاني ماش عجبني لا فيريتي لي في. وليت نغسل به لي بانسو تاعي، وليت نغسل به صوالح تاعي تاع المكياج، باسكو في لو كور تاعي ما وليش نستحمل نغسل به. هذا هو انا ما عجبنيش. ولو بري تاعه جو بونس شريته 28000 حاجه كيما هكا 280. وهذا ما كان لي فيه. بتوريكم هذه لالاك كملت لي وغادي نعاود نشريها، سا سي سور. عجبتني بزاف هذه، سي لالاك تاع فينوس كوافونت. هذه ماشي غاليه، وريحتها عندها واحد الريحه فريمون شابه بزاف. وليت نديرها على جال دي فوا ما نسحقش لالاك وشعري هكا نكوافيه، وندير غير هكا ابين، باسكو الريحه تاع اللي تقعد في شعرك ريحه شابه. ريحه لالاك هذه اللي شبه بزاف. جوغي ايمي لو كان يديروا ان بارفان بور لي شيفو، يديروا هاد الريحه فينوس. لو كان تدير ان نافي انا تاعي بيرسونيل، الريحه اللي تقعد في شعرك ريحه شابه. وهاد لاك فينوس ماشي غاليه، جو بونس انا شريتها 15150 دينار. وتقعد لي. انا جو تيليز با فريمون تو لي جور لاك، مي دي فوا مي ندير ان شينيون، ندير لاك هكا من الفوق وتقعد الفيكس ماشي لو جور تاع الفيكسي لك شعرك يولي يابس، مي الفيكس لي شوفو. وصدق هذاك تحسي شعرك فيكسي مي ماشي يابس لك، وريحتها شابه بزاف. ونعاود نشريها عجبتني بزاف هاد لاك، ونعاود نشريها كون نلقاها.
نوريكم هادو لي شامبوان بور انفون تاني بنتي صح لي كملوا بنتي. هذا غارنيer ultra doux pour enfants. C'est un shampoing et après shampoing c'est shampoing هيا 2 en 1. عجبني بزاف لي في مي مالوروزمون ما لقيتهاش باسكو هذا ما شريتهاش منا. هذا جبته معايا ملي كنت ان فرانس. هذا سيريز وهذا ابريكو. ريحته لي دو ريحتهم شابه بزاف والعفسه مليحه. سكو مي تغسلي به لي شيفو بنتك يا با دي نو. صدق هذه اللي انا بنتي شعرها جاي اندولي وجاي خفيف ويدير بزاف لي نو. مي يكون في لادوش نغسلها يدير بزاف لي نو. وكنت نغسلها بدوطخ شامبوان نحصل معاها باسكو ما تولي تبكي وما تبغيش نمشط لها شعرها. باغ كونط هادو ultra دو تاع غارنيer توب عالمه بزاف. انا شريت 4 اون فيت ماشي انا شريتهم اختي شاتهم لي. شريت لي 4 تاع لي شامبوان وغادي يكملوا لي هادو 2 كملوا لي والتروازيام سايب غادي نكمله. سادير واني نحوس عليه لو طون قلت بالك نلقاه هنايا كابا ولا يجيبوه كاريمون وفريمون عجبني وكل عاود نلقاه نعاود نشريه. ودايوغ لي في لقيتو هاد لو شامبوان في كلك ماغازان في وهران بيان سور اورون. قولوا لي في الكومونتير نروح نشريه باسكو عجبني بزاف. هذا سوريس ريحته شابه بزاف سوريس اي اموندوس. وهذا ابريكو افيك فلور دو كوتون تاني مليح بزاف. لي بخي ما على باليش شحال باسكو هي شراتهم اون فرانس شراتهم كانوا دايرينهم بروموسيون. هنا ما على باليش شحال مي توجور ايتيل كو غارني ماشي غالي. الماسكارا اللي غادي نديرها لكم هذه ماسكارا تاع بورجوا اللي كاتبين فيها ultra فوليوم. هاهي ماسكارا ultra فوليوم فوليوم غلامور. شريتها باسكو بورجوا ماشي غالي سي توجور موان شير بارابور لي زوتر مارك. هذا شريته 900 دينار 90 شريته من عند الماغازان دو بيست. لو دوبي عجبني بزاف باسكو كان يطلع لي غايه لي سي لي تو. مي ابري كيلكو جور سا فو دير اون سيمين ماكسيموم ولا 10 جور ولا يدير لي باكي. وثاني لا ماتيغ داخل لودور تاعها تبدلت. اي بورطون انا من نخدم توجور نبلع سادير من نخدم ابري نبلع غايه الماسكارا باش ما يدخلهاش الهواء. الوغ سي با اسكو قاعد طول عندهم بزاف ومن بعد خسر. بورطون لا دات قاعد نقرا لا دات تاع بيروبسيون تاعه كانت مازاله ماشي هو البروبليم. مي انا ما غاش نعاود نشري باسكو ما عجبنيش باسكو ولا يدير لي باكي ولا يطلع لي غايه ولات في لودور ما عجبتنيش. لا بروشين فوا نعاود نشري ما نشريش هذا نشري نوتر مارك ولا كاع نشري بورجوا نشري اخر. مي هذا ما نعاودش نشريه. تاني نوت برودوي اللي ما نعاودش نشريه لي في سي هذا لايلاينر تاع لا مارك اركونسيل. ما عجبنيش بورطون انا لا مارك اركونسيل نبغيها سورتو في لي روجالاف تاعها هادو لي مات يعجبوني. دايوغ شاريتهم كاع تالمون لي عاجبيني لي كولور تاعهم شابين سورتو في النيود. مي لايلاينر تاعهم ماغري كو ني با شير سي فري كي ني با شير مي ما عجبنيش. نوريكم لي في هذا استعملته ثاني كيلكو جور وبدا ينشف لي وبدا يدير لي دي تري كلير. بالك هنا في لا كاميرا يبان شويه فونسي مي اون رياليتي جاي كلير بزاف. الوغ انا ايلاينر نبغيه نوار دايوغ ايلاينر اللي يكون نوار فريمون نوار. وهذا ولا لي كلير وما عجبنيش وسادير ما غاش نعاود نشري هاد الايلاينر باسكو البروبليم ماشي في سادير ما طولش ونشف ولا ما طولش ولا كلير سكو كيلكو جور ما ولاش يدير وديريه الصباح نوار يسيفي تفوت عليك كيلكو زور سادير ميدي ولا تشوحك في الميغوار تشوفيه راح كاع لايلاينر. سادير ما نعاودش نشريه لي فيه ماغري كو ماشي غالي سي فري ماشي غالي مي ما نعاودش نشريه. هذا اللي في الثاني ستامب ايلاينر تاع لا مارك بري مارك بي اس بري مارك. ما جو سي با اسكو راهي بالكم هاولا. ثاني ما عجبنيش ماشي ما عجبنيش تدغ دوبي يولي بالك مليح. داير هذا جاي دايرين جامبو جاي هكا جاي عريض تدغ الفتح تاعه جاي عريض. مي كيلكو جور ابري يدير غليظ تدغ يدير هكا ما يديرش رقيق يدير غليظ. مي البروبليم تاعه تاني الي كلير ديريه الصباح يكون نوار اي ابري مع العشيه هكا مع ميم با عشيه مع ميدي هكا 2 اور 3 اور ابري يولي كلير. انا هذا درته دوبي بعد ولاش يعجبني صدق لو كان. وهذا ما شريتهش من اللي فيه شريته في فرنسا مي شفت بزاف ماغازان في وهران يبيعوا الماكياج تاع بريمار. الوغ الا شتي هذا ايفيتي باسكو تخسر دراهمك على باطل وابري ما يعطيكش لو ريزولتا اللي تبغيها. هذا جيل دوش دوب عجبني بزاف لي فيه. هذا خرجوه فيه
سيدير الروايح الريحه اللي فيه سي ريحه تاع تارت السيترون تاع غاتو السيترون. دايوغ دايرين هكا دايرين كيك وداير سيترون. عجبني بزاف ريحته شابه بزاف. وغادني ملي كملته باسكو ما كنتش نغسل به بزاف، كنت نغسل بدوطخ مارك وهذا طون طون نغسل به. ومن بعد ملي كملته وراني نحوس عليه باسكو قالوا لي بلي كاينين بزاف راهم يجيبوه كابا. نعاود نلقاه كابا نشري باسكو هذا ما شريتش منا. هذا مي كنت اون فرانس جبته معايا مي جو بونس دخلوهم بزاف في بزاف ماغازان يبيعوا الكابا جابوه ونلقاه نعاود نشريه لي فيه. لقيتيه شريه باسكو ريحته شابه سورتو لا كنت تبغي تارتو سيترون لي غاتو سيترون. هذا ما غاتشمي ملي غسلت تحس بحال راكي تاكل في الغاتو سيترون. توجور مع لا مارك فينوس. من لا مارك فينوس شريت دو موس دو دوش. شريت وحده كوندي ووحده كراميل. كوندي عجبتها اختي داتها لي، وهذه كراميل جي غاردي بور موا. والبري تاعها ماشي غالي تاني جو بونس سي 25000 حاجه كيما هكا 26000. توجور الفينوس لي مارك لي برودوي تاعها ماشي غاليين. وانا هذه ما نستعملهاش بور لا دوش، او كونترير نستعملها بور غازاج باسكو ندير دوس اي غازاج. انا نديرها بور غازاج وريحتها شابه وطول. صدق انا هذه قاعده عندي بزاف باش كملت لي. ولا كونتيتي نورمالمون فيها هي لا 270 تقعد لك. صدق لا ديريها بور غازاج تقعد لك بزاف ومليحه بزاف ما عندي ما نقول فيها. هنا لي في الشامبوان دو كورين دو فام بور انفون كيما كنتو تشوفوا دايرين لا رين دي نيج. كورين دو فام دايرين غام انفون حاجه شابه. دايرين شامبوان اي لي جيل دوش ولي بري تاعهم سي 500 دينار. سي فري ماشي رخاص مي تاني ماشي غاليين بزاف. ولا كونتيتي فيها نورمالمون 250 مليلتر. وهنا كيما كتشوفوا لا رين دي نيج دايرين بور في و بور غارسون. وهذا شامبوان دو زون حاجه مليحه تاني هو دو زون ماشي مليح كيما غارني مي تاني مليح ماشي كيما غارني عجبني بزاف مي هذا اللي عجبني ونعاود نشريه. دودون هذا مون سافون عجبني بزاف ونعاود نشريه باسكو مليح. دايرين هنايا 0% الكول و 0% بارابين ودايرين انتي ترانسبيرون اي انتي تراس. و سي فري ما يديش لي تراس. صدق انا من لبسه مع ان بو نوار ولا من حاجه نوار ما كاش لي تراس. هو هذا جو بارل دو هذا مون سافون دو فلور دو كوتون. هذا مليح بزاف عجبني بزاف. ولا كون نعاود نلقاه نعاود نشريه. ودايرين هنايا مونجيس فريشور 48 اور. الوغ انايا ما نقدرش نقول لكم اسكو بور 48 اور مي لا جورني من نديرها لا جورني كومبليت ما تبقاش فيك ميم تي ترانسبير ما كانش هذيك الريحه تاع العرق. الوغ نعاود نشريه لقيته نعاود نشريه. هذا لي في لو ديودورون ستيك دو لا مارك سانيكس. ما غاديش نعاود نشريه ما عجبنيش كاع. دايوغ ها هو مازال ما كمليش مي ما غاديش نديره. غادي نقيسه ماغري كو مازال باقي فيه مي ما غاديش نديره باسكو ماغري كو سي فري دايرين يبروتيج لا بو و 0% بارابين 0% الكول و بروتيكتور اي تو مي لودور تاعه لي كاتاستروفيك. تحس بريحه ريحه الصابون خانزه. هذه هي سيفي ديريه الصباح و كور د لا جورني تقعدي تدوري تشمي في روحك ريحه سي با سا. الوغ ما عجبنيش اون بليس سي لي شير. ما شريتهاش رخيص ما شريتهاش 30000 ولا شريتها 35000 شريتها قريب 50000 48000 حاجه هكا وماشي مليح وما نعاودش نشريه. جو بارل دو سانكس. هذا ديرمو 3 اكتيف. هذا ما نعاودش نشريه. هذه لا كريم كوافونت. هاي لا كريم كوافونت فينوس باينه شابه بزاف ليجير كيما يقولوا لا فيريتي. ليجيرتي دوسور بريونس. شعرك ديري انا من نخرج من لا دوش كيلكو سوا انا ولا بنتي وما نبغيش نكوافي لي شوف تاعي ما نبغيش نشفهم نديرها ريحتها شابه ولي الشعر قاعد يبري. وميم دي فوا ملي كنت نبحر صدر العام اللي فات ملي كنا نبحروا كنت نبحر غير نخرج من البحر باش شعري ما ينشف ما يطلعليش السما نديره بها ويقعد شعري شباب. توت فاصون هذه نعاود نشريها لا كريم كوافون تاع فيلوس نعاود نشريها. هذا اللي فيه سانجيل دوش بور اون دو لا مارك كاليديرم دايرين 0% بارابين. ودايرين هنايا بور شوفو 3 ان بور شوفو ما باش اسكو بالكم كتبه بور شوفو فيزاج اي كور. لا كونتيتي في 230 مليلتر. هذا اللي بيان وماشي غالي 27000. انا يا اشاك فوا ماما يدوش به تقعد كاع الدار وهي ريحته زعما لودور تاع لي فورت تقعد تدير لا دوش والدار تقعد هكا لابارتمون فيها هاد الريحه تاعه لي بيان. لو سول بروبليم سو كي يكمل له فيت باسكو اشاك فوا يكمل له بالك يقعد له ما با 15 جور ويعاود يشري. هذا لو
3e ولا 4e راه يشري فيه وكمله وتالمون اللي عجبني باسكو اشاف يشري ويغسل بيه تالمون عجبني وقلت نهضر لكم عليه. الي بيان اون كتبغي تشري راجلك ان جادوش ولا طون فخير ولا طون بير هذا الي بيان. هذا لي كوربوريل دو لا مارك ميستيلا هذا لي في بور لي فام اللي معاده اونسانت ولا بور لي نوفيل مامون وبقيتيش هادشي بالبيبي تاعك هادي شابه. هذا اللي الي توب انا عجبني بزاف وبور لا بو نورمال وبيبي تاعك تحسي به فريمون مديري له هذاك اللي تشمي فيه واحد الريحه ريحه شابه. وهذا نورمالمون سي 3e ولا 4e اللي نشريه لبنتي. يقعد بزاف سي فري لي شير انا نشريه 1800 لي شير مي يقعد لك صدق انا يقعد لي حتى 4 موا 5 موا ندوش لها ان جور سور دو ولا دي فوا حتى دي فوا تو لي جور ندوش لها باسكو كيما دروك الصيف راه تلعب كلشي تو لي جور في صدق تو لي سوار في الليل ندوش لها وندير لها به. هذا لو 3e اللي كملته هاد خطره بدلت لها اون مارك بغيت نشوف اون اوتر مارك مي ندمت شيت لها اون اوتر مارك مي ما عجبتنيش كيما هذا ميم لا تيكستور تاع صدق نوريكم نكمل مني ميم صدق لا كاليتي تاعه مليحه بزاف يشرب بزاف لابو. شيت لها ان اوتر لي وما شربليش ما وليش يشرب لها يقعد لها هكا على برا. هذا لابو ابسوربيها فاسيلمون ابسوربيه لابو وريحتها شابه بزاف وفريمون فريمون ايدغات لابو. انا نديرها ميم بور لو فيزاج نديرها كاع لو كور تاعها ايدغات لابو. نوصيكم لي في اذا كان عندك اون سور ولا عندك صاحبتك وراها اونست بغيتي لها ان كادو هاد لا غام الي توب لا غام مستلا شابه بزاف. هذا لو بروم تاع فيكتوريا سيكريت هذا لو ديرني بروم اللي بقى لي خرجت معايا في دروسو نورمالمون 3 ولا 2 وعاودت شريت ان 3e. المهم لي 3 هذا لو ديرني اللي كملته ما عاودتش شريت فيكتوريا سيكريت باسكو ما خفت نشري باسكو مانيش عارفه وين يبيعوا لي زوريجينو باسكو بزاف يبيعوا كوبي وميم دي كوميرسون. انا ان كوميرسون قال لي انا ما نعرفش ما نفرقش بين الاوريجينال والكوبي ومالوغوزمون دي فوا يبيعوا لك كوبي ويبيعها لك بري تاع اوريجينال يبيعها لك غاليه. الوغ ما على باليش اسكو نعاود نشري الا فريمون طاحت في اون بيرسون ولا طاحت في واحد يبيع فريمون الاوريجينال ويعرف بلي سي اوريجينال بالك نشري مي بالك ما نشريش كاع نشري اون فرانس. مي مهم ريحتهم شابه لي بريم هادو شابين بزاف. هذا لي كوربوريل دو لا مارك ايف روجي de façon générale لي كوربوريل تاع لا مارك ايف روجي مليح. انا اللي كان عندي واللي نبغيه بزاف هو الفاني نوار. دايوغ كان عندي واحد وكمل لي عاود اختي جابت لي واحد وكمل لي مي هذا ما عجبنيش اون ديري تاع اون غامين تاع وحده ادوليسون تاع جاي ترو سكري ما عجبنيش. توت فاصون انا ما عجبنيش لو كان نلقاه هنا ما نعاودش نشريه. انا اللي نحوس عليه بزاف واللي نبغيه بزاف تاع فاني نوار. بغيت نوريكم هذا اللي فيه جيل نيتوايون اكسفوليون تاع لا مارك فينوس. هذا اللي مخدوم من بودر دو ري ا باز دو بودر دو ري وما فيش البارابين سون بارابين. انا هذا عجبني وثاني ها كاتبين بور تو تيب دو بو حاجه مليحه يفي دو شوز سادير الي نيتوايون اي اكسفوليون سادير منظف ومقشر. وثاني نهار اللي شريته غير حليت خدمت به جاني كيما نوتروجينا تاع بامبلوموس وكنت تحكمي نوتروجينا تاع بامبلوموس تحكمي هذا بريسك لي ميم غير هذاك تاع نوتروجينا وهذا تاع فيروس. انا هذا عجبني ونعاود نشريه باسكو نستحقه بزاف بور الكوماج تقشير. الوغ نعاود نشري بيان سور اون بليس ماشي غالي. لي في بقاو لي دو برودوي لي دو ديرني برودوي ونكمل لكم لا فيديو. نكمل لكم هذا ديسولفون دو لا مارك سايرو. انا هذا عجبني بزاف فيو كو انا نقلع بزاف لي فيرني ندير بزاف ونقلع. الوغ افون كان عندي ان ديسولفون ماشي مليح كان ولا الطفاري ولاو يديروا هكا ولاو يبانوا جوناتر ولات لا كولور هكا فيهم افورس نقلع به. باغ كونط هذا ملي وليت ندير به الفاري ما يقعدوا هما وما يتقشروا لي ما والو. مالوغوزمون ما عاودش لقيته حوست عليه بوندون كونفينمون كمل لي مالوغوزمون وما لقيتش. شيت ان اوتر مارك نوتر ديسولفون مي ما يعنيش الاخر ثاني مليح ماشي كاتاستروفيك مي هذا الي ميو كو الاخر وهذا ثاني ماشي غالي شريته 200 دينار.
هذا هو لو ديرني برودوي اللي غادي نكمل به لا فيديو. سي لو سافون سوغرا تاع لا مارك بوريتيرم. هذه نورمالمون سي مارك الجيريان، ها هو منتوج جزائري. هذا استعملته 2 موا وعجبني وغادي نعاود نشري منه. نديره انا بور لو فيزاج، نديره لا ماتيني، صدق الصباح من نوض نغسل بهذا، وعشيه من ندخل الدار نغسل بالجel نيتوايون باسكو نكون دايره ماكياج وريق ليها واحد لي فريمون يقلع لي بيان الماكياج ديال طوين. باغ كونطخ هذا الصباح نغسل به ودايرني بور لي بو سونسيبل، لي بو سونسيبل اي ديليكات. وانايا جو تروفي كي لي بيان او كونترير وجهي ما دار حب، ما دار لي روجور، ما دار لي والو، ولو بري تاعه لي فيه ماشي غالي. و ان بليس il est conseillé par les dermatos. عارف بزاف دي ديرماتو يكونسيو به لي مالات تاعهم. الوغ نعاود نشري بيان سور، نعاود نلقاه نعاود نشريه. لي فيه هنا تكون كملت لا فيديو تاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو وعجبكم مون افي بيرسونيل كونسيرنون لي برودوي هادو اللي استعملتهم. وكيما قلت لكم لي في الا طولت عليكم شوي ديزولي باسكو راكم تشوفوا عندي بزاف لي برودوي واللي شاكان برودوي جا برون دو طون باش نهضر عليه. ونقول لكم الا عجبتكم لا فيديو قولوا لي جيم وديروا لي كومونتير وبارطاجوا هاد لا فيديو مع لي كوبي تاعكم. وما تنساوش لي في سي فولي مو سويفر في الانستغرام، عندي مون كونت انستغرام اللي هو ديجا دي زد. ونقول لكم تهلاو في رواحكم وباي باي على بروشين.